représente داهج سهام. كي نقول بون داهج سهام اللي تعرفوا انتم ميزون جويل تونس، وان شاء الله بقدرة ربي تلقاو في ميزون جويل معناها اللي احنا جاتنا الفكره باش حلينا هنا، على خاطر بون شفنا جويل محبوبه برشا هوني، وشفنا لي تكنيسيان نتاعها، وشفنا اللي قداش بروفيسيونيل، وتمنينا حبينا في تونس العباد التوانسه هما اللي طلبونا انها تكون، وحسينا برشا يسالوا عليها، ولينا خممنا معناها وفيو زاد احنا كنا حالين دوبي 25 عندي اختي الحاله سونتر استيتيك، ومن بعد كي لقيت الناس الكل يحبوها قلنا علاش لا، وجدت بروبوسيون بون على خاطر هي صاحبه قبل ما تكون اسوسي، وحكينا مع بعضنا وقلت علاش اللي تحب تونس برشا برشا، ولا بروف اللي اكثر في الستاف نتاعها اكثر هم التوانسه، ويقولوا حتى في البروجرام نتاعها في البرنامج كانوا يشوفوا يلقاو اكثر عباد شاركتهم في البرنامج نتاعها هما التوانسه، وقعدنا نحكيو ديما نحسها تحب تونس، قلت علاش قولك جيت معنا في قلب كما نقولوا مسحه هي علاش لا في تونس اي واي نوت، معناها ما صورتش كي هبطت في تونس معناها ما كنتش تصور ان حكايه هي باش حق خاطر ما صورش التوانسه متبعينها برشا، جينا نحكيو اي لقيت التوانسه كل علاش لا ونحبوها ويا ريت ابخيتو تكون واحده خبيره كيما جويل تحس معناها نضمنوا اللي ستافها باش يكون ان شاء الله يكونوا ستاف. سي فغي حاجه اونتر بارونتيز برشا عباد يسالوا شكونوا ستاف لبنانيين ولا توانسه، راهم توانسه شبيهم التوانسه بيان سور صحيح باش ما نكذبوش، لي فورماتور ليباني فهمت معناها لي فورماتور صحيح ليباني كلهم، مي الفورماسيون معناها ما عندهم هما كانت، مي لي تكنيسيان نتاعنا توانسه صحيح معنا لبنانيين، وان شاء الله التوانسه اثبتوا اللي هما تبارك الله عليهم ولاقيين بهم فريمون معناها كليوناتنا شايخين بهم فريمون دي بروفيسيونيل ظهروا، ومازالوا ان شاء الله يراو منا كان الباهي مانيش خير من لي سونتر الاخرين بيان سور، وماناش باش نهزوا قاسم لي سونتر الاخرين، وماناش اغلى من لي سونتر معناها ميم لي بري عندنا برشا كليونات يجيو ما يصدقوناش، معناها نفس الغمارك نشوفوا فيها ديما بربي هذوما اللي بري نتاعكم بالحق تيهاكم كيما لي سونتر الاخرين، تيهاكم في حاجات ارخص من لي سونتر، معناها برشا حاجات باغ حتى العرايس عندنا احنا عملنا فكره جديده اللي ماهيش كيما لي سونتر الاخرين، عملنا فكره اللي عندنا ما فماش حاجه اسمها فورفي، الفورفي نتاعنا سور ميزور سولون البوزوان نتاع العروسه واللي تستحقوا العروسه نعملوه لها على قد البلانينغ نتاعها، عندها لي مويان باش تعمل بروجرام كله، سينو تقول لك انا ماذا بيا كل مره نعمل حاجه، معناها هي بيد على شيخين كليوناتنا وعرايسنا تقول لي فريمون نرى فلوسي وين قاعدين يتحطوا، ما ندخلش في متاهه نتاع فورفي ما نعرفش روح شنو قاعد نعمل شنو ما نعملش وشنو البرودوي اللي قاعده نعمل بيه، معناها الكليوناتنا شايخين وفرحانين معناها، وان شاء الله بقدره ربي نكملوا هكاك. الغولوكينغ اجا نقول لك هو الغولوكينغ شنو مش شرط انه يكون احنا الشيرجي مازالت ما عندناش الشيرجي، عندنا تو سكي اباري وماشين كيما في جويل حتى في الكلينيك لي ميم اباري اللي عندها في الكلينيكا جويل عندنا احنا هوني في ميزون جويل في السونتر كامل، خاطر عندنا سبا عندنا الحمام عندنا لاكويجيم عندنا البيسين بيان سور، وعندنا حاجه جديده هي كلوب دو فام، معناها كلوب كان للنساء ماهوش ما نجموش نقولوا عليه صالون دو تي، مي كوان اللي تنجموا يتلقاو فيه خاطر برشا يجيو ساعات كليونات تقول لي حتى في اصحابي تقول لي راني نحشم باش نمشي للطبيبه ونسالها شنو اللي لازمني نعمل، مازلت مانيش كونفانكو نبدا حاشمه، نقول لها علاش تقول لي نحشم باش نسالها يقول لي كايني باش اوبليجي باش نولي نعمل، باغ كونطخ في الكلوب عندنا احنا تلقى النيوتريسيونيست تلقى الميدسان تلقى الميدسان استيتيك تلقى السبيسياليست كل ديكيني اللي تنجم تسال غراتويتمون وتشوف شنو اللي حاجتها، يعني واحنا علاش قلت لك في عرايسنا تقول لي فريمون على قد البودجي نتاعي فورفيه واضح يلزمك باغ اكزومبل العروسه يلزمها هذا تقول لك توا في اللي مويان نتاعي عندي نجم نعمل هذا، كل مره تنجموا تزيدوني حاجه معناها ما عنديش فلوس ضايعين، لي بريم تاعنا في عرايسنا كي الناس الكل يا اخي في حاجات فريمون معناها هما اللي قاعدين يقولوا لنا، ونعاودها ونقول مانيش خير من لي سونتر الاخرين، ومانيش باش نهزوا قسم حتى حد على خاطر نسمعوا فيه برشا ناس حتى في الفيسبوك والانستغرام والسوشيال ميديا بصفه عامه، ما نحبوش نقارنوا روحنا بحتى حد، مانيش خير منهم وربي باش يرزق كل حد والناس الكل باش تخدم على روحها، وجوال وتونس ما يظهر فيها يمكن 6 مليون امراه ولا 5 ملايين، ما نصورش كلهم تيجيو الميزون جوال، كل واحد باش ربي يعطيه قسمه، وبالعكس حاجه باهيه على خاطر يقولنا بالكونكورونس مع اسم كيما جوال، الاسواق تعدلت برشا في تونس والناس ولات بالكونكورونس، الناس الكل اخدم راهو جوال جايه، راهو جوال ماهيش باش تقسم حتى حد، مي جوال ماهيش باش تعلم الناس الخدمه، مي ان شاء الله نعملوا اللي علينا
باش نرضيو الكليونات اللي فريمون نحسهم عاطين امبورطونس كبيره برشا. تعرف المراه التونسيه تحب تدلل روحها مالغري حتى عندها لي مويان ولا ما عندهاش، هذا اللي اكتشفناه فيها. تحب معناها كما نقولوا ريت اللبنانيين نحكيو عليهم لقينا روحنا حتى توانسه مش ناقصين تبارك الله عليهم يتبعوا برشا. وتوا حتى بنات صغار يعني يجيوك دي جون عاملين بيدجي للاستيتيك وبيدجي للمكياج بيدجي للسوا نتاعهم، معناها فريمون شي يعمل كيف. ان شاء الله نكون على وتر ان شاء الله ان شاء الله كما نبداو ونكملوا. اللوكس اللوكس شنو هو؟ معناها ما نربطوش كلمه لوكس معناها بالغلي، راهو خاطر اللوكس انك في الكاليتي. اي في الكاليتي عندك تلقى البرودوي معناها يكفي انك كما نقولوا احنا بالدارجه تقصد دار كبيره. معناها سكي سور معناها سواء كان فرانشيز ولا هي اسوسيه، خاطر الناس يقول لك فرانشيز بالك شيء او كونترير. ساعه كلمه فرانشيز فيها مسؤوليه اكثر على خاطر عندك كونترا مربوطه به وعندك اسم تخاف عليه. احنا سيفغي هي شركه هونيه مش فرانشيز بركه، معناها اللي احنا نجريو كل شيء باش نحافظوا على الكاليتي نتاعنا. وبرشا دي سوا ما كانوش يعرفوهم من التوانسه، وبرشا حاجات فريمون عندنا كليونات اللي تجي باش تعمل حاجه تقول لي مالغري غاليه نقول ما تعملهاش. نقول لنا والله اول مره نجيو ينصفونا بالحق علاش. وكليوناتنا الاستراتيجي نتاعنا احنا حاليا عندنا 2 موا وما عندناش بوبليسيتي لتوا، خاطر في الاستراتيجي الناس الكل يسالوا علينا وكنا مش مصدقين اللي جوي حلت. يا اخي بالحق هي حاله ومش حتى نشوفوا حتى على سور انستغرام ولا سور فيسبوك. الاستراتيجي نتاعنا نحبوا كليوناتنا نشوفوا احنا قيمتنا عند كليوناتنا، نحبوا دبوشة وغاي، نحبوا الكاليتي نتاعنا هي تجيب لنا كليوناتنا باش نصلحوا رواحنا. وحتى في الافتتاح حتى الستاف نتاعنا نقول مدام معليش من الناس متغشين كيفاش ما قلناش، نقول نخليهم كليوناتنا هما اللي يجيو ويجيبوا شكون معاهم، على خاطر بصفه عامه مش تونس بركه جامي فرانشي معناها اوفرتور تعمل اسم كبير. خاطر كي يجيوك كليونات مع بعضهم جامي باش تنجم ترضيهم سورتو في السيرفيس. كي يجيوك الناس الكل قداش بالستاف ابخي توا بشر ما ينجمش يرضي لك 200 رقبه. شفتوا انتم ما شاء الله اليوم قداش الناس جاو، معناها حاجه اللي ما تصورناهاش مالغري ما عملناش بوبليسيتي باش ما نخليوها ديما رايه. وافيك سا العباد تبارك الله جاونا برشا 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 على عينيكم انتم شفتوهم. ايماجين هذوك كان جاو كليونات امبوسيبل باش تنجم ترضيهم. وقتها اش باش يقولوا بون ما عرفوش يخدموا ما فرحوش بينا ما تلهوش بينا ما دلوناش. ديما فماك الكومنتات اللي معناتها تنجم تقلقنا احنا. باغ كونتر كي نبداو شويه شويه يعني حتى كي تجي ماناش باش نرضيو الناس الكل، ماناش باش نغلطوا، ينجم سبحان الله سا بو اريفي. باغ كونتر تنجم كي انت تغلط عندك 100 كليون تنجم تدافع عليك، عندك ناس جربوك على خاطر حتى كي تغلط فماش حد معصوم مش باش يغلط. عندك كليونات اللي جربوك يقول لك لا امبوسيبل ميزون جويل ما تنجمش تغلط هكا، ما تنجمش تعمل دي بيتيز ديما هكا، ما تنجمش ما تلهيش بكليوناتها كيف ما هكا. معناها اللي علينا نعملوه والفايده مش في الفايده احنا في الدوام ما حاجناش بنعملوا اول مره وبعدين نمشيو ننقصوا. نحبوا كليوناتنا يمشيو يقدموا معنا. والله اخترناها في رمضان جات ظروف حبينا جات ظروف سي فغي فيو خاطر كانت هي جوال في دبي وتوا في كان بحذنا وكانت عندنا فورماسيون ستاف الكل معناها من قبل رمضان ستاف قعد شهر هوني اكثر بيريود قعدها ستاف وحبينا نعملوها سهريه تونسيه. ومتى امبوسيبل تنجم تكون سهريه تونسيه الا كان في رمضان سورتو السهريه باش نعملوها تونسيه بنسي نتاع تونس. هذيك ابار رمضان ما تنجمش الامبيونس هذيك ما تحسش بيه. وحتى في عقليتنا احنا ديما خرجيت اون كوبل رمضان يخلينا ديما نتلموا نسي صافي. وحبيت جوال تشوف يعني وحتى الناس الكل خاطر الفيديو تو جات حطوا على السوشيال ميديا يعني الناس الكل بيشوفوا جو تونس وجو تونسي ونسي تونس ولبسه تونس والامبيونس نتاع تونس. هذيك علاش فكرتنا احنا في رمضان. والله ما اخترنا بايو معناها بعد اتيود كبيره برشا وشفناها وعطات البروف نتاعها في برشا حاجات. صحيح فما دوت برودوي اللي فريمون هايلين مي اسم اللي ما لقيناش برشا سور لو مارشي ولي ميدسان يخدموا بيه بلوتو اكثر من الاستيتيك. معناها هكا علاش احنا سورتو احنا اللي معروف على جوال ديما ماذا بينا معناها الاستيتيك الحاجه اللي تلقى بها الريزولتا مالغري احنا اللي قبل هذا كل نخدموا برودوي جوال. برودوي جوال اللي شايفين بيه انه باش نقول كلمه يمكن ما كارنيش نقولها اللي انا واحده من الناس ما كنتش مقتنعه 100% بالبرودوي جوال. اول ما عرفت نغزر لها كصاحبه وهدات لي الكوفري نتاعها وكل نقول اسم جديد الحاجه اللي يغلطوا فيها برشا اسم جديد زعما باش توصل اسو بوان تعمل برودوي معناها هيل مي ايبان. كي شفت انا الكليونات يقولوا لي ما تخيلناش لا باش نلقاو شامبوان لا كريم دو سوان لا كريم سو وايت اللي عندها تاع تبييض البرودوي نتاعها فريمون ظهر طياره معناها نقولها بالكلمه فريمون ظهر طياره طياره طياره. معناها لونتي شوت عندنا وصل انا هديته العروسه شخت بيه هديته العروسه خاطر عندها شوت شوفو من بعد دي جور ولا 2 سمان كي تجيني تقول لي حتى الميدسان سالني شنو اللي عملت
هذيك تشيخ بها مع كليوناتك، معناها مش حكايه فلوس ولا كوميرس، اما فريمون كي تقول اخترت اسم وعمل لي اسم فريمون كان لاوتور، هذيك باش تفرح بيه فريمون. برودوي جويل اللي بقدرة ربي باش يلقاوه هنا سوغ المارشي، وعندنا احنا توا عندنا احنا وبيانتو سوغ المارشي برودوي هايل وان شاء الله هما كليونات اللي يطلبوه، وتوا كليوناتنا هما اللي قاعدين يطلبوا فيه. معناها احنا عندنا كليونات شريوه وجاونا عندها اون سيمين توا من واشنطن، جاو دي ماروكان جاو لقاو اقرب بلاصه ليهم عندهم فورماسيون هنا في تونس، يا اخي طلبونا بالذمه ومشينا لهم حتى اللوتيل في ريزيدون، مشينا لهم حتى اللوتيل ووصلنا لهم البرودوي نتاعهم خاطر جربوه وشيخوا بيه، عندهم اون كوزين غاديكا وطلبوه مره اخرى. معناها كي تسمع كيف ما هكا تقول هذا اللي حاجتي بيه، فهمت. فورماسيون دو ستاف، علاش قلت لك انا من بكري حتى الناس يسالوا ليباني احنا فورماسيون عملناها توا عندنا قريب عام ما حليناش، والناس تجي وتسالنا يا اخي تخدموا ولا ما تخدموش. انا نشوفوا العباد خارجين اهو مثلا نجربوا على حد يعجبهم يرجع يقول لك شبيك ما تعمليش كل وقت شبيك ما تشوفوليش سوان شعري، علاش خاطر ما حبيش نحلو الا من نتاكدوا من الستاف نتاعنا 100%. عندنا بريسك عام ما نخدموا فورماسيون وما حليناش. الستاج نتاعنا عندنا اللي نجموا يمشيو لدبي نمشيو عملوا ستاج غاديكا في ميزون جويل، وعندنا زاد في لي مارك دو برودوي اللي نخدموا بهم، واللي ما نجموش جبنا لي فورماتور هوني في تونس وقعدوا معنا 3 موا دو موا دي بيريود، كل شهر يهبط حد كيما توني كيما مومو كيما لطيفه كيما مدام سميره عندها 25 ديجا في دبي، ما عندها الاسامي الكبيره غاديكا. وتوا معناها الحق ما وصلنا حلينا، اما لقينا الستاف نتاعنا فريمون في المستوى، يعني في مستوى الاسم وفي مستوى باش نحلوا هوني ميزون جويل، في مستوى كليوناتنا اللي يستناو منا حاجات كبيره. pour les médecins اللي موجودين في دبي بس هما بيدهم التوانسه اللي باش يعاودوا يرجعوا لتونس التحوى توا هذاك البروغرام اللي قاعدين نخدموا عليه. احنا بدينا ميزون جويل اللي فيها لي زاباري الكل، معناها لاميسمون والسوان دو كور سوان دو فيزاج، كل لي زاباري الكل موجودين عندنا. لي تكنيسيان هما بيدهم، لي ميدسان تو سكي شيرجي مازلنا ما دخلناش فيه على خاطر برشا يكلمونا على ميزون جويل في النصر في مقرين في اللاك في سوسه، فما ميزون جويل كان في تونس ومنا حاليا كان في تونس، ان شاء الله بروشينمون نحلوا في بلايص اخرين، اما منا حاليا كان في تونس. معنا حتى اخر في المزهنوف غير علي بن خليفه. ومرحبا بك، معنا الكونتاكت، عندنا الباج فيسبوك نتاعنا اللي هي ميزون جويل تونيزي اللي محطوط عليها اللوكال نتاعنا من برا، على خاطر فما برشا ميزون جويل نشوف الكومنتات عليه ويسخيلوهم هما، مي مالوغوزمون كلمناهم وعملنا اللي نجمنا. مي الباج نتاعنا اوفيسيال سي ميزون جويل، الانستغرام والفيسبوك.